قصة النهاردة قصة جميلة قوي، بتوضح قد ايه ان الانسان لما يدوق حلاوة الايمان بيتمنى ان كل الناس اللي حواليه يدوقوا نفس الحلاوة. وكما قال القائل: من ذاق عرف ومن عرف اغترف. اللي يدوق حلاوة الايمان يعرف يعني ايه الايمان، واللي يعرف يعني ايه الايمان يغترف من الايمان ويحاول ان هو يزداد ايمانا بالله كل يوم عن اليوم اللي قبله. تبدأ القصة حبايبي من ان كفار قريش لما كانوا عمالين بيعندوا النبي عليه السلام وبيحاربوا النبي وبيحاربوا دعوة النبي عليه الصلاة والسلام، وعايزين يعني ينهوا كل الناس يعني ان هم يقبلوا دعوة الاسلام ويبعدوا الناس عن النبي عليه السلام. فالمهم هم بيحاولوا يعملوا اللي هم يعملوه، ولكن والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون. اللي ربنا عايزه هو اللي بيكون. ففي يوم من الايام جه في موسم الحج، وطبعا القبائل كانت بتتوافد من كل مكان وكانوا بيحجوا في الجاهلية وفي الإسلام. فالمهم ايه، لكن طبعا كانوا بيحجوا في الجاهلية بطريقة وفي الإسلام بطريقة تانية خالص. يعني الشاهد في الموضوع حبايبي ان كان كفار قريش ينتظروا بقى زعماء القبائل اللي جايين من البلاد التانية ويقفوا لهم عند اطراف مكة. اول ما يخشوا زعماء القبائل ياخدوهم على جنب يقولوا لهم: اوعى حد فيكم يسمع كلام محمد، ده بيفرق بين الابن وبين ابيه وبين الزوج وزوجه وبين الاخ واخيه، ده عمل وسوى، ويقعدوا ايه يشوهوا في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم عشان ما حدش يسمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم. ففي يوم من الايام يا حبايبي جه من اليمن، من بلاد اليمن، واحد اسمه الطفيل ابن عمرو الدوسي. الطفيل ابن عمرو الدوسي كان زعيم قبيلة دوس اللي هي في اليمن. قبيلة دوس دي اللي منها ابو هريرة رضي الله عنه وارضاه اللي هو راوي الاحاديث المشهور. فالطفيل ابن عمرو الدوسي اول ما دخل مكة قابله زعماء قريش، قالوا له: يا طفيل انك رجل كبير في قومك وانت زعيم القبيلة، اوعى تسمع لمحمد صلى الله عليه وسلم. ليه طيب؟ قالوا له: ده ساحر وشاعر وكاهن وبيفرق بين الناس وخرب الحياة هنا فما كان من الطفيل إلا إنه جاب حتتين قطن كده وحطهم في ودانه وسد ودانه وقال: خلاص أخش إيه أطوف حوالين الكعبة، ولو لقيته قدامي أديني ما اسمعش كلامه وخلاص. فشاوروا له على النبي عليه السلام. كان النبي بجوار الحجر الأسود، وكان النبي عليه السلام واقفا يصلي ويقرأ القرآن بصوت عالي. فالمهم فالطفيل بن عمرو الدوسي بيقول: انا وضعت القطن في وداني وبدات اطوف حوالين الكعبه عشان ما اسمعش محمد صلى الله عليه وسلم وهو بيقرا القران او وهو بيدعو الناس. بيقول: لكن ابى الله الا ان يسمعني، برغم ان انا حطيت قطن الا اني سمعت القران وهو النبي عليه السلام بيقراه. قال: فقمت شايل القطن من وداني وقمت مقرب منه، فقلت له: انت الذي تزعم انك نبي؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: نعم انا نبي اخر الزمان. فقال له: وهل أرسل إليك الله عز وجل شيئا؟ هو ربنا سبحانه وتعالى يعني ربنا أنزل إليك شيء؟ قال له: القرآن. قال له: أنزل إليه القرآن. قال له: أسمعني. فراح النبي عليه السلام قرأ عليه بعض آيات القرآن، فانشرح صدر الطفيل. قال: والله ما هذا بشعر. هم بيقولوا له إنه شاعر وساحر وكاهن، لا ده أنا راجل أصلا متمكن من الشعر، ده أنا أصلا شاعر. اللي بيقوله ده مش شعر، لا يمكن يكون شعر، ده أكيد كلام ربنا فعلا. فأسلم الطفيل بن عمرو الدوسي. وبعدين قال للنبي: ايه المطلوب مني اعمله؟ قال له: تدعو قومك، انت راجع دوس، ادعو اهل دوس الى الاسلام. فكان الطفيل بن عمرو الدوسي كان شديد شويه في دعوته، فراح الطفيل بن عمرو الدوسي رجع دوس وبدا يدعوهم بس بشده، فلم يستجب معه احد الا فقط اللي هم يعني كان ليه سلطان عليهم. يعني اسلم ابوه واسلمت امه واسلمت زوجته، ولكن الباقي بقيه القبيله كلها رفضت ان هي تسلم. المهم فسبحان الله قدر ربنا سبحانه وتعالى ان الطفيل راح راجع للنبي عليه السلام، قال له: يا رسول الله انا دعوت دوس ومش عايزين يسلموا، فيا رسول الله ادعو الله على دوس. وطبعا النبي صلى الله عليه وسلم رحمه للعالمين لا يمكن يدعو على حد، فرفع ايديه، فالصحابه حطوا ايديهم على راسهم، قالوا: بس لو النبي دعا على دوس هلك الدوس. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اهد دوسا وات بهم، يا رب اهديهم يا رب وخليهم يجوني. فراح بقى ايه، أمر الطفيل بن عمرو الدوسي قال له: ادعو الناس برفق ورحمة، ما كان الرفق في شيء إلا زانه وما نزع الرفق من شيء إلا شانه. فراح الطفيل بن عمرو الدوسي يدعو الناس إلى الله، فأسلمت القبيلة بفضل الله سبحانه وتعالى. وكان من ضمن اللي أسلموا أبو هريرة اللي أسلم قبل وفاة النبي عليه السلام ب4 سنين، والتقى مع النبي صلى الله عليه وسلم بعد غزوة خيبر مباشرة. قول لي امال ايه كم الأحاديث اللي بيروها دي كلها؟ لأن أبو هريرة كان معجزة من معجزات النبي عليه السلام، وكان ليه كرامة عند ربنا ان هو قال للنبي عليه السلام: يا رسول الله اسمع منك حديثا كثيرا ولا احفظ. قال له: معك رداء؟ قال: نعم. قال: ابسط رداءك، حط رداءك بينك وبيني. فحط رداء بينه وبين النبي عليه السلام، فالنبي قال حديث
ثم قال له اجمع رداءك، قال فجمعت ردائي فما نسيت كلمة بعدها أبدا. فدي كانت معجزة من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم. المهم يا حبايبي، سيدنا أبو هريرة أسلم وجه إلى المدينة، عاش ومعاه أمه، بس أمه كانت لسه ما أسلمتش، فكان كل يوم يدعوها إلى الإسلام فترفض، كل يوم يدعوها إلى الإسلام فترفض. في يوم من الأيام يا حبايبي أبو هريرة دعا أمه إلى الإسلام، فقالت في حق النبي كلمة بذيئة. أبو هريرة بيحب أمه وكان بر جدا بأمه، لكن النبي صلى الله عليه وسلم عند أبو هريرة أغلى عنده من أمه صلى الله عليه وسلم. يعني أبو هريرة بيحب النبي أكتر ما بيحب أمه، طبعا شيء طبيعي. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده ومن الناس أجمعين، ده كلام النبي صلى الله عليه وسلم. فأبو هريرة راح للنبي وهو بيبكي، فالنبي عليه الصلاة والسلام قال ما يبكيك يا أبا هريرة؟ قال له يا رسول الله كنت أدعو أمي إلى الإسلام فتأبى علي، مش عايزة تسلم، واليوم يعني دعوتها إلى الإسلام فأسمعتني فيك ما أكره، قالت كلمة وحشة قوي عنك. يا رسول الله أنت مبارك ومستجاب الدعاء، ألا تدعو الله أن يهدي أم أبي هريرة؟ فابتسم النبي وقال اللهم اهدي أم أبي هريرة. أبو هريرة قال أنا استبشرت بدعاء النبي دعاء مستجاب يا جماعة. فراح أبو هريرة جري على البيت، فأول ما وصل البيت لقى باب البيت مقفول، وسمع صوت حد بيتوضأ أو بيغسل نفسه بمية كده، وبعدين فجأة سكت صوت المية، وفجأة سمع صوت حد بيلبس، أتاري أمه كانت بتغتسل، وبعدين لبست الخمار بتاعها وراحت فاتحة الباب، والأول مرة تبتسم منذ أن قدمت المدينة، فابتسمت في وجه أبو هريرة وقالت يا أبا هريرة. قال نعم يا أماه. قالت أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة من شدة الفرح بكى، وراح راجع للنبي عليه الصلاة والسلام وقال له يا رسول الله لقد استجاب الله دعاءك وهدى أم أبي هريرة. فحمد النبي ربه وأثنى عليه بكل خير، ثم قال أبو هريرة يا رسول الله ادعو الله أن يحببني وأمي إلى المؤمنين وأن يحبب المؤمنين إلينا. فقام النبي وقال اللهم حبب عبيدك هذا، عبيدك تصغير عبد من باب التحبيب، يعني اللهم حبب عبيدك هذا وأمه إلى المؤمنين وحبب المؤمنين إليهم. يقول أبو هريرة فوالله ما سمع بي مؤمن ولا مؤمنة إلا وقد أحبني بفضل دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. دروس جميلة قوي ناخدها من القصة حبايبي. أول حاجة ان الانسان لما يسمع حاجه من حد بيقول له اوعى من فلان واحذر من فلان، ما يسمعش الكلام ويسلم، لازم يتاكد. ولذلك الطفيل بن عمرو الدوسي لما سمع منهم قالوا له اوعى تسمع لمحمد ده شاعر وكاهن فلما سمع القران من بين ثنايا النبي صلى الله عليه وسلم شال القطن وقعد يسمع النبي، فوجد انه على الحق، فعرف ان كفار قريش هم اللي على باطل وان النبي هو اللي على حق. الحاجه الثانيه ان الدعوه الرحيمه لها ثمره عظيمه، والدعوه الغليظه لها آثار وحشة جدا جدا يا حبايبي. ولذلك الطفيل بن عمرو الدوسي لما دعا قبيل الدوس بشدة ما أسلموش، ولما النبي وصاه بالرفق وراح دعاهم بالرفق واللين والرحمة أسلموا كلهم. الدرس الثالث ان الانسان لابد ان يكون قريب من النبي عليه السلام. طب النبي مش عايش دلوقتي، يبقى قريب من سنه النبي عليه السلام. ما ابو هريره كان ممكن يسلم ويعيش في اليمن، كان هيبقى تابعي، لكن تابعي مخضرم كبير، لكن هو رفض، قال لازم اروح اشوف النبي عشان يبقى صحابي وعشان ينعم برؤيه النبي وصحبه النبي. حاجه الرابعه ان الانسان ممكن يخدم الاسلام ولو في اخر ايامه. ابو هريره ما قابلش النبي عليه السلام الا 4 سنين، ما عاش مع النبي الا 4 سنين، من سنه 7 لسنه 10، ومع ذلك يعني سنه 7 و8 و9 و10، ومات النبي صلى الله عليه وسلم وابو هريره كان قاعد معاه 4 سنين. في 4 سنين كان من اكثر الرواه لاحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. ليه؟ لانه استثمر وقته كله في حفظ الاحاديث وتوصيلها للامه بفضل الله سبحانه وتعالى. ان الانسان برضه من ضمن الدروس لابد انه يقدم كل ما يستطيع لخدمه هذا الدين، زي ما ابو هريره نشر حديث النبي عليه السلام ان الانسان لما يذوق طعم الايمان لازم يدوق احب الناس اليه هذه الحلاوه. ما فيش حد في الدنيا احب الينا من ابائنا وامهاتنا، ولذلك هو كان حريص على اسلام والدته. اخر حاجه ان المسلم يكون حريص على ان هو يكون محبوب عند المؤمنين، وان هم كمان يكونوا محبوبين عنده. ولذلك ابو هريره سال النبي عليه السلام قال له ادعو الله أن يحببني وأمي إلى المؤمنين وأن يحبب المؤمنين إلينا. ربنا يجعلنا وإياكم يا رب من المتحبين في جلال الله سبحانه وتعالى. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.